يالله بأمرك كاين كان مقدور، أمرك ولا غير أمرك الحق بادي، عرشك تحته يسبح الفلك ويدور، حنا بجاهك يا إله العبادي. احمد ديار اللي بها البيت معمور، واسلك القايدها طريق الرشادي. من قبلة الإسلام قد أكبر حضور، وسط الحجيج أول نهار العيادي. في هالزمن والعالم يفوح ويفور، والمسلمين وذبحهم شيء عادي. ماني عن قول الصراحة بمعذور، ما دام نادى للقريحة منادي. رص الصفوف الجو ثاير ومحظور، لا والله ان الجو ما هو بهادي. طاح القناع اللي على كل مستور، وفزت ذيول الشرك من كل وادي. طهر العراق انداس والشام منحور، وصلت على ما قيل خشم الزنادي. ما بين مستاجر وفاجر وماجور، غاب الضمير وبان حقد العادي. فالمسرحية ما بقى مشهد ودور ألا لمس طرفي ومس اعتقادي. دفع ثمنها الشام يا شام مشكور، شلون ما انت بقطعة من فوادي. إن كان ما شعشع من أطراف كالنور، ولا ترانا من قصار الأيادي. هذه قضيتنا ما هو شرط بالدور، الدور دور مطيرين الرقادي. عيال من ياخذ من المصحف الشور، قوم لهم في الدين دور ريادي. شال القضية خادم البيت منصور، من بعد قطع أطرافها من بلادي. نعرف حزب العار وعيونها العور، وعلى حساب القدس كيف استفادي. شلنا حمول ظهور وحمول بظهور، وعود علينا كل من كان غادي. البوصلة تشر على حامي السور، ولي الأمر أمره هو أمر الجهادي. فليعلمون أنه كما نفخة الصور، وليعلمون أن الطريق امتحادي. ما هو بوقت انكار وخطاب جمهور، حي على التوحيد والاتحادي. لازم يوقف، ما هو بوقت انكار وخطاب جمهور، حي على التوحيد والاتحادي. لازم يوقف صف الإسلام طابور، خلف الحكيم المستقيم الجوادي. حنا لنا التاريخ ما يشهد الزور، هذا هو التاريخ الحين عادي. يالله بجيش داخل الشام مجرور، عليه مكثر العدد والعتادي. والبيرق اللي راكز به منشور، ما يشبه علامة الدول والنوادي. النصر بإذن الله قادم ومذكور، نصر يفجر ذبذبات الروادي. ما تنبت الغوطة رياحين وزهور، دام العدو ما صار منها السمادي. أرض عليها الانس والجن محشور، اهلها ذو بأس كرام اشدادي. فالارض والجنة لهم حور، وطيور هبي عليهم يا هبوب البرادي. المجد للاسلام والعلم والنور والعز والتسليح والاقتصادي. يا جاهل فيها ومخطي ومغرور، دور لها حاكم وعالم وهادي. حنا بدار منزل الله دستور، راضين بالدستور حضر وبوادي. مبايعين انسان منا ومخبور، ما هو في صعب المواقف حيادي. ابوه وحدها وفي سنين وشهور سادت لابوه وسيدتنا وسادي. اللي يحرسها الله من الظلم والجور، ليجي الشان العظيم الوكادي. تشريعها ما هو بتشريع دكتور، في سوقها مال المشرع مزادي. ما تدعي بالدين والشرع مهجور، يا مدعيه وراث عنبه وغادي. هنا يحكم ويتحكم له عصور، وهناك شيء وشيء حكم اجتهادي. الدين ما يخطف على ظهر بابور، يحداك عنه اللي تماديت حادي. يقلط له اللي من عراويه مفطور، عود ذراعه ما يجيه ارتعادي. العين تقدح نار والراس مسطور، والسعس ضارب والهقاوي بعادي. حربة نحر حامي ظهر بلسم صدور، طحان حرب وحب روس العنادي. هذاك ابو متعب وابو كل منعور، به نستعيد العافية لست عادي. هذاك ابو متعب وابو كل منعور، به نستعيد العافية لست عادي. ذخر أمة الإسلام جمعا. ومذخور سلمان بن عبد العزيز القيادي. جال القصيدة نقطة نظام وعبور. سلمان يا طنب الوطن والعمادي، ولي عهد وحامي حدود وثغور، جيشك وجاشك مستميت انفادي، عض المليك منفذ امره على الفور، عليك عقبه بالله الاعتمادي. بتاع ركاع المصيبة على الزور، رتاع رواع السيوف الهنادي، أنت الذي تركب وتصلح على الكور صباح يا سلمان ولا هجادي. وللنايب الثاني تحية وماجور، مقرن وابن مقرن، مقرن وابن مقرن نهار الطرادي، عز الله وعندك يا عبد الله صقور، مدلهينك لا نويت الهدادي، تضرب مخالبهم كما ضرب مبتور، وتقشع من بطون الغيوم الثنادي، يعظم وطن فوق الثرى واطهر قبور، يا حضن اهلنا يا لذيذ القعادي، غرد على غصنك من الامن عصفور، باحساس شعب طاغي وامتمادي، حنا الجذوع اللي ربطناه بك جذور، مع كل كائن حي فيك وجمادي، تجرح كتر الدم واحساس وشعور، وتهدي لك اسراب السلام الضمادي، من بيننا عهود ومواثيق وامور، قبل انفجار الزيت واكل الجرادي، عدونا مدحور وابليس مدحور، بايماننا وإيماننا والمبادئ. امرك سيدي.